طبق اليوم الاناناس، لاحظوا معايا شوفوا كيفاش خرج، روعه روعه روعه. زينتو بالعنب، dessert في dessert. حمرت الكويس في الوسط كيما راكم معايا تلاحظوا هكذا. طبق بزاف راقي وجميل وبنين، وجربوه في شهر رمضان كما راكم تلاحظوا معايا، صدقوني حقا ولا اروع. مساء الخير يا ناس الخير، مرحبا بكم معايا في مطبخي بيبا شاف معاكم، وتقول لكم جمعه مباركة وان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير. واليوم عندنا ان شاء الله طبق اليوم وهو طبق الاناناس. ندير البصل اللي قطعته كما راكم تلاحظوا، قطعت البصل في المعدنوس. هذيك قطعت هنا حبه بصل، ما راكم تلاحظوا قطعت حبه بصل، هذه حبه بصل هذيك تتقلى. شوفوا كيفاش ندير لها، شوفوا كيفاش ندير لها. نخلي الفراغ باش نحط الكويس تاعي، الكويس تاعي كل واحد ومقدورو. انا درت كويس كل واحد ومقدورو واش يدير. هكذا عندي مغرف زبدة، عندي مغرف زبدة. عندي سكنجبير فوق الدجاج نحط فوق هذاك la cuisse، كركم، فلفل الكحل، شوية قرفه. انا دائما نحب القرفه، عندها نكهة تمد نكهة. قرفه ما نكثرش، الزيت، متنساوش حطيت مغرف زبدة، مغرف زبدة ثانية، ثالثة، هكذا. عندي الموطارد مغرف صغيرة ما نعمرهاش مليح تاع الخردل، هذا هو اللي يعطي البنه كيما البنه la sauce. وعندي مغرف ها مانيش معمرتها تاني خردل la viande hachée. الاناناس كي تاكليها تعطيك بنه القروصيه، هكاك هي، هكذاك هذا الطبق تاعي تاع الاناناس. نجيب القطع نقطعيه، نقص الفرن à petit feu على نار قليله باش يتحمص لي البصل مليح. المعدنوس نرققها كما راكم تلاحظوا معايا. شوية معدنوس، نزيد لها شوية معدنوس، نخلي كلشي يتقلى. نروح ندوزن. Dinde hachée، انا شريت قيس 30 mille، وكل واحد والمخرج تاعو والمقدور ديالو. ندير المغرف اللي قلت لكم عليها تاع الموطارد. كركم، واش درت لهيك ندير هنا، اللي درتو في المرقه نديرو في ال dinde. Dinde hachée، سكنجبير، شوية تاع قرفه، شوفوا شوية قرفه، مازال ما درتش الملح، نخلي البصل يدبال لي باش ندير الملح ما يطوليش، parce que دائما نقول لكم الملح يشد. عندي زوج مغارف la chapelure، الملح هاي لك على حساب الذوق، نزيد شوية برك parce que الزيتون شوية على بالكم فيه الملح. نقلي كيما راكم تلاحظوا معايا هيا. انا نتمنى تجربوا وصفاتي. هذا نحمس، نخلي الدجاج تاعي راهو يتحمس. شوفوا معايا هكذا باش تشوفوا. عندي زيتون على حسب الرغبة، نخلي الماكلة على بالكم السر تاعها كي تتقلى مليح. الا حبيتي ماكلتك تجي بنينه خليها تتقلى، قليها مليح. وماذا بيا دعمونا بلايكات والاشتراكات. بيبا شاف معاكم، تعطيكم الوصفات من قلبها. هكذا نخليه يتحمص مليح، ما نمرقش، نخليه هكذا يتحمص ونغلق عليه. عندي الزيتون الاسود درتو في الماء، شللتو مليح حتى الماء تاعو ولا صافي، نحيتو حطيتو بجيه. مرقت la sauce ديالي كي حمصت كملت، هاني مرقتها حتى الدجاج حمر لي. دوك ندير حبه بصل صغيرة قطعتها رقيقه، ما نسحقوش البصل مرحي ولا مسكرفتش باش ما يطلقناش الماء. معدنوس، عندي صفار البيض، والبيض البيض خليته باش نخدم به ونعجن كلشي. عليك toujours نشمخ يدي باش الحبة تجيني مليح lisse. ديريهم كاع قد قد هكذا. ما راكي تلاحظي هاي ليك. بعد ما خليته قعد في الفريجيدار، هذه شوية كبيرة عليهم هكذا. شوية برك برميها هكا. برميها شوية برك، ما ديرهاش direct مدورة. تكوني وجدتي البيض الابيض، دوك هادو نديرهم كويرات ونديرهم في المرقه يطيبوا لي، ونزين هادو معاكم. هاي ديك l'ananas تاعنا كيما راكم تلاحظوا، ديروها في البيض الابيض، درنا الصفر. داخل la dinde، dinde hachée الابيض هكذا كيما راكم تلاحظوا، ونرشق هكذا فيها الزيتون هكذا حتى نكمل ونزير، يبان صح القشرة تاعها. راكم تلاحظوا معايا هكذا. نزيد منه، راكم معايا. هكذا انا اخترت نقطعهم ونديرهم هك باش تبان صح القشرة تاع الاناناس اللي تجي من فوق، صح تشد اليد. تزيدي تمسحيها بالبيض الابيض باش تضمني بلي الزيتون هذاك ما يتنحالكش. رشقيه شقيه مليح الاخت هكذا كيما راكم تلاحظوا. هاي ليك بدات تبان كيما راكم تشوفوا معايا، هاي بدات تبان لكم هكذا. ونتمنى تجربوا وصفاتي، انا نتمنى وتدخلوا لقناتي وتدعموني بلايكات. شوفي الاخت، شوفوا معايا، لاحظوا معايا كيفاش تجي، شفتوا؟ وتزيري باش ما يتنحاولكش. عاودي غطسيها في البيض الابيض هكذا، عاودي غطسيها في البيض الابيض باش كي تجي ديريها في المرقه تاعك ما يتنحاش هكذا. هاهي شوفوا معايا، نزيد نكمل هاد الجهة، نروح نكملهم. تكملوا معايا هاد الحبة. هكذا نعاود نغطسها، شوفوا معايا نعاود نغطسها. شوفوا هاي ليك الاناناس تاعنا واجدة. هاي ليك الحبة واجدة كما راكم تلاحظوا. نكمل ونولي ليكم. هاو طبق الاناناس تاعنا. دوقا واش راح ندير، نحي الدجاج. شوفوا من قبيلة كيفاش حمر لي، شوفوا تقولي جوزتو على المقله، شوفوا كيفاش حمر لي. دوق نوريكم، نحي la vapeur. هامليك الاناناس تاعي اللي خدمتها، هايدي كما راكم تلاحظوا. هايديك نحطهم يطيبوا. وهذا طبق شباب جوزو ديروه في رمضان، وقريب علينا رمضان ان شاء الله، قريب علينا سيدنا رمضان، ديريه في رمضان. يعني طبق حقا ولا اروع. la viande hachée اللي قعدت لي، انا رشتني الزيتون الاسود والدجاج تاعي، نزيد ندير له morceau زبدة ونحمرو هكا، مغرف الزبدة صغيرة نمسحو بها كامل ونحمرو هكذا. نكمل الزيتون تاعي الكحل. خليه يكمل الطياب تاعو ومن بعد نوريكم طبق التقديم معايا. وهاو ديك الطبق تاعنا واجد، كملناه كنتو كاع معايا. هذا هو طبق الاناناس كما راكم تلاحظوا. واش نقول لكم، شهيتكم في جنة الفردوس. حطيت ال cuisses في الوسط حمرته، وحطيت له وحده من فوق اناناس كما راكم تلاحظوا. صدقوني جا روعه، البنه، المذاق. او داخل علينا سيدنا رمضان، جربوه وان شاء الله يا ربي ربي يطول عمركم وعمرنا وعمري وعمركم، وتجوزوا رمضان ان شاء الله بالصحة والهنا، وتجربوا الطبقات نوجدوهم لشهر رمضان المبارك ان شاء الله كما راكم تلاحظوا. ونتمنى دعموني بلايكات والاشتراكات. بيبا شيف معكم في الملتقى، والسلام عليكم كما راكم تلاحظوا. السلام عليكم.